درتها خلاص. خرجوا فيا قالوا لي خرجوا، ما عنديش وين. سكني؟ انا نسكن هنا في الاعانه. وين هنايا؟ هنا في هذه. والاعانة تاع من هذه؟ تاع واحد مسكني دبري في راسك. سبيل الله، كيف ندبر راسي؟ شنو هذا جاي لابس لي veste militaire وجاي هي؟ روح روح جيب لي veste militaire هنا، تسبر انا نقصر معاك ولا مسخير، قلة حياء. هضروا بالعقليه. نزيد نكرر أن هنا رانا موجودين هنا في خدمة الوطن والمواطن، مش العكس، وعهد الوعود انتهت، ندخلوا في الملموس. يعني خسائر بشرية ضحايا ترحم بهم على كل حال، لكن ما عدا هذا. الحراس وربي يسهل عليه، يخدم في الليل يخدم في النهار، يخدم حتى 8 تاع الليل، 10 تاع الليل، 12 تاع الليل، ربي يسهل عليه.